السلام عليكم عسلامة ومرحبا بك. باش نواصلوا اليوم مع بعضنا لي سيري دو فورماسيون بارتنير، واليوم باش نحكيو مرة أخرى افيك بريسيزيون على البارتنر ASC. شفنا في فيديو كيفاش نبعثوا ايميل دو بيانفوني نوفو بارتنر دي سي. جينيرالمون البارتنر دي سي كي يعمل معناها ياخذ بوزيسيون دي سي بوندون 30 جور، تلقاه يدخل للرابور دي سي نتاعو مره برك، يعني المره الاولى اللي نهارت اللي عمل البوزيسيون دي سي. بيان سير كي مش ياخذ البوزيسيون في النهار هذاك مش باش يلقى يعني دي نوفو مومبر في الدقيقه اللي دخل فيها، يعني ماهوش باش قاعد يشوف في الديفلوبمون اللي قاعد يصير في البوزيسيون دي سي. ونشوف انه بليزيور بارتنير ما ياخذوش معناها النقطه هذه بكل جديه. معناها تلقى بارتنر دي سي يدخل من النهار الاول، من نهار ياخذ البوزيسيون لنهار توفى البوزيسيون دي سي نتاعو، وهو ما دخل حتى مره وما شاف حتى مره الرابور دي سي نتاعو ديرون 30 جور هذوما. الور لهنا الفوت هذه راهي ماهيش فوت نتاع المومبر انه ما يدخلش الكونت نتاعو، لانه هو كي يعمل انسكريبسيون يمشي في باله جيست يعمل انسكريبسيون في سيت وينسى الحكايه. هذاك علاش الدور نتاعك انك ديما تجلب انتباه البارتنر دي سي نتاعك باش توجور يدخل ويشوف البوزيسيون دي سي ويفهم معناها لامبورطونس نتاع البوزيسيون هذيا، وكيفاش البوزيسيون هذيا تبدا تخليه يتوشي في كوميسيون ديكيب من السوسيتي كلوب شوب ريوردز من نهار الاول انه ياخذ البوزيسيون دي سي. وقت نحكيو على بارتنر دي سي دخل وشاف البوزيسيون دي سي وكل نهار قاعد يتبع في الاميلوراسيون في الرابور نتاعو، وقاعد يشوف اللي فما توجور دي بارتنر قاعدين يدخلوا، معناها دي بارتنر دي سي جاو بعده وخذوا ديسيزيون بور دوفونير بارتنر قبله. وقتها معناها ويفهم معناها البلان دو كومبونساسيون، وقتها كي ياخذ ديسيزيون سوا بور دوفونير بارتنر او بيان ما يتعديش بارتنير، وقتها احنا قمنا بالواجب نتاعنا وفسرنا وعدينا الحاجات اللي لازم يفهمها من المومبر. انما وقت ما يقراش وما يدخلش يشوف البوزيسيون دي سي وما يفهمش البوزيسيون، على وقتها ما نلوموش على المومبر، نلوموا عليك انت لانك ما قمتش بالواجب نتاعك. في الفيديو هذا مش نفسر لك كيفاش تقوم بالواجب نتاعك وكيفاش تعمل ايدنتيفيكاسيون بين لي بارتنر دي سي اكتيف او بيان لي بارتنر دي سي اناكتيف. قبل كل شيء شنو معناها بارتنر دي سي اكتيف وشنو معناها بارتنر دي سي اناكتيف؟ بارتنر دي سي اكتيف سيتادير بارتنر قاعد يدخل، يعني بارتنر دي سي قاعد يدخل ويشوف الرابور ديكيب نتاعو، يعني الرابور دو بارتنر دي سي. والبارتنر اناكتيف سيتادير ماهوش قاعد يدخل ويشوف الرابور بارتنر اس سي. هذه هي. تقول لي انا كيفاش مش نعرف البارتنر دي سي اسكو قاعد يدخل ويشوف البوزيسيون دي سي نتاعو والا لا؟ كاستيون هذايا مش نجاوبك عليه تو. الرابور داكتيفيتي هي اللي مش تعطيك ريبونس على الكاستيون تاعك، اسكو البارتنر دي سي قاعد يدخل يشوف البوزيسيون دي سي نتاعو والا لا. دونك الرابور معناها اوتي تري بويسون لازمك تعرف تخدمه وتعرف تستغله باش تقرا منيح شنو قاعد يصير في الرابور دي جروب الخاص باللي بارتنر دي سي نتاعك. دونك قد ما تكون فاهم منيح كيفاش تقرا البوزيسيون دي سي وكيفاش تتعامل معناها الرابور داكتيفيتي وكيفاش تتعامل معها بكل حرفيه، قد ما تكون الريزلتا نتاعك توجور بيلون بوزيتيف، معناها ديما فما افونسمون ومش تلقى روحك تقدم معناها في النيفو ديميراسيون من شهر الى اخر. الور لوبجيكتيف نتاع الفيديو هذايا ولي سيري دي فيديو ان نتعلموا كيفاش نقراو منيح الرابور داكتيفيتي. الور تقول لي كيفاش باش نكونترولي انه البارتنر دي سي دخل شاف الرابور دي سي نتاعو ولا لا؟ كي تدخل الرابور داكتيفيتي اول حاجه تختارها انك تختار اقدم دات، يعني اقدم دات افيشي عندك في الرابور داكتيفيتي، وتختار زاده معها اجدد دات. بعد مش نديكوشيو تو لي كاز، يعني احنا عندنا هذيك سيلكت اول وكلير اول، دونك انت تختار الثانيه. دونك لي كاز الكل مش يوليو ديكوشي، معناها مش تكوشي كاز واحده اللي هي تريل بارتنر ريبور اكسسد، هذه الوحيده اللي تكوشيها. شنو معناها؟ معناها وقت البارتنر دي سي يدخل ويشوف الرابور بارتنر دي سي الخاص بيه مش تجيك نوتيفيكاسيون. الور نكوشيوها كان هي احنا تو حاجنا باش نشوفوا شكون لي بارتنر دي سي نتاعنا الاكتيف و اناكتيف. دونك اخترنا اقدم دات اجدد دات
فينالمون نختار رابور بيرسونيل اذا حاجتي كان باللي بارتنر دي سي نتاعي، وبيان اونترونور اذا حاجتي باللي بارتنر زاد اللي انا اونترونور عليه. معناها اذا كانك اونترونور بيان سور لازمك تختار اونترونور باش تقوم بالرول نتاعك في الكوتشينغ، سينون فوتر ستاتي سورا اناكتيف. الور بعد مش تكليك على سبميت. كي مش تكليك على سبميت مش يخرجوا لك الرابور نتاع 30 يوم الاخرانيين، لانه اخر داتا في شي في اللونسيان معناها اجدد داتا واقدم داتا هما 30 جور الاخرانيين. لهنا اش باش يظهر لنا كيما الاكزامبل هذا اللي قدامنا، مش نشوفوا انه فما بارتنر دي سي اسمه يتعاود قداش من مره في الكاز نيميرو 11. الكاز نيميرو 11 معناها هي التري البارتنر اكسسد، معناها دخل البوزيسيون دي سي ديما باش تلقاه في الكاز نيميرو 11. فما مثلا اسم عايشه يتعاود قداش من مره، يتعاود نهار 6، نهار 12، نهار 16، نهار 18، 27، نهار 5 اكسيتيرا. وفما اسم متاع كيف مروان تعاود قداش من مره اللي موجودين في الكادر الاخضر. وعندنا دي بارتنر اللي اسمهم بيتعاود مره برك اللي هما موجودين في الكادر الاحمر اللي عاملوا انا. اللي الممبر اللي اسمه يتعاود اكثر من مره يعني تخلوا شاف البوزيشن بارتنر دي سي نتاعو اكثر من مره. والممبر اللي دخل يظهر لي افيشي مره برك، سيتادير من نهار اللي دخل شاف البوزيسيون دي سي ما رجعش شاف الرابور نتاعو. دونك لهنا ولات نعرف بار اكزومبل عايشه ولا مروان هما حسب الباج اللي قدامنا تو هما اكثر دو بارتنر دي سي قاعدين يدخلوا يشوفوا في الرابور نتاعهم، ولي زوتر دخلوا او موا ان سول فوا. الور عايشه ولا مروان قاعدين يشوفوا في الرابور دي سي نتاعهم كيفاش يتقدم، ولي زوتر مش قاعدين يشوفوا. فما دو تيب دو سويفي، فما سويفي مع لي ممبر اكتيف، دونك نعرفوا اللي عايشه ومروان هما اكتيف ولي زوتر اناكتيف. الور فما دي تاش باش نعملهم مع مروان وعايشه اللي هما اكتيف، وفما دوتر تاش مش نعملهم دوتر سويفي مش نقوم بيه مع لي زوتر باش نتيري لاتونسيون تاعهم، نجلب الانتباه نتاعهم قبل ما توفى البوزيسيون دي سي او موا يفهموا باش حتى كي توفى البوزيسيون ويخسروها وقت يكونوا ديجا فاهمين وهذاك قرار نتاعهم هما فينالمون يتحملوا بيان سور المسؤوليه نتاعهم سواء في الخدمه ولا. نبداو بالسويفي افير افيك ان بارتنر اس سي اكتيف. اول حاجه باش نبعث ايميل هذايا مش نختار له كوم تيتر بوزوان دو مون ايد برينون، معناها بوزوان دو مون ايد عايشه بوان دانتيروغاسيون. بعد بونجور عايشه هذايا ديما البرينون ستادير يعني الحوايج اللي بالاحمر باش تبدلهم بعد في الايميل نتاعك. جي روماركي كو تي اكسيدي ا فوتر رابور بارتنر اس سي. مش تسال سؤال تي روماركي لوغمونطاسيون دو فو بوان بايونت تي بي بي. هنا حطيت كاستيون نستنى في الريبونس. Alors je نقول لها je vous invite à visionner cette vidéo qui explique l'utilité de votre position partner SC. وحطيت الفيديو اللي فيه انا نفسر فيه l'utilité نتاع البوزيسيون دي سي. وبعد j'attends vos questions. Je suis à jour يعني يوميا sur Skype، تحط لها البسودو. N'hésitez pas de me contacter. Cordialement votre nom et prénom Skype etc. signature الخاصة بك. هذايا ايميل. بعد باش نجي تنجم تعمل اس ام اس. الاس ام اس اذا كان معناها مازال ما كونتاكتاتكش، معناها مازال ما حكيش معاك المومبر ومازال ما جوتكش على سكايب وكذا، ما فيها باس تبعث اس ام اس. الاس ام اس بنفس الفاسون اللي شفناها في لي زوتر فيديو. بعد باش تجي في النود دو سويفي لازم نلقاو النود دو سويفي هذا، نلقاو ايميل دو سويفي envoyé contient une vidéo qui explique sa position partenaire SC. Please demande de contact via Skype. هذا الايميل ايش فيه فيديو يفسر البوزيسيون دي سي، وفي زاده دوموند داجوت سكايب. فينالمون باش تعمل دات دو رابيل فيريفيكاسيون سي ما ريبوندي او نو، وكيف مش تختار دات دو رابيل 3 جور القدام وتكوشي لي كاز تري البارتنر اكسيسد. دونك تشوف ديجا تري البارتنر اكسيسد تكوشيهم، فينالمون تكليك على سبميت باش تنوتي سويفي. توا سويفي افير افيك ان بارتنر اس سي اناكتيف. شنو مش نعملو نبعثوا لهم ايميل وما فيها باس اس ام اس لانهم بوتيتر ماهوش قاعدين يشوفوا في الايميل، دونك الاس ام اس منصوح به. دونك objet votre équipe est plein et en plein de croissance. Par exemple le prénom. Bonjour prénom, j'ai remarqué que tu n'as pas accédé à votre
rapport partenaire-essai pour suivre les dernières améliorations dans votre équipe. Plusieurs partenaires essais et des partenaires ont rejoint votre équipe, ce qui donne une augmentation très remarquable de vos points payants d'équipe. Partner. GTE, c'est votre rapport partenaire essai. وتحط اللين وفي الاخر ايتيغال ومش تكتب ليدونتيفيون نتاع الممبر. ولهنا سيل فو بلاي الايميل حاول معناها اللين لازم يكون كونتيني سواء في الكولور سواء في الكاركتير. معناها مش خاطر يعني حاول انك اللين تاخذه من الرابور دو سويفي نتاع الممبر وتعمل له كولي في الايميل باش يكون ايميل اللين صحيح. بعد كيستيون توجور هذا الايميل نتاعي لازم ديما في كيستيون باش نحاول نستنى ريبونس من عند الممبر. اسكو on peut se rencontrer sur Skype, de point le pseudo نتاعك, point d'interrogation. J'attends toujours vos questions. Cordialement, votre nom et prénom, Skype, etc. هذا الايميل envoyé بالنسبة ومعاه كما قلت لك اس ام اس بنفس الفاسون اللي حكينا فيها. Finalement مش تنوتي suivi. Email de suivi envoyé pour attirer leur attention et pour voir sa position partenaire essai. Note de rappel. Vérification s'il a assisté à sa position d'essai. Date de rappel تختار 3 جور القدام كما قلت لك. Finalement هذيك هي العملية مش تصير. دونك بالفاسون هذه تعرف شكون لي بارتنر ديسي اللي قاعد يشوف البوزيسيون ديسي نتاعو ولا وشكون اكتيف اكثر من الاخر. الاكتيف مش تحاول انك هيك مادام قاعد يلوج على المعلومه لازمك تعرف توصل له المعلومه. والشخص اللي مازال ماهوش قاعد يدخل معناها ماهوش حاسس بقيمه البوزيسيون اللي هو فيها هيك مش تخدم انك تحاول تثير لاتونسيون نتاعو. انا عطيتك دي زيكزامبل نتاع دي زيميل مي انت تنجم تكون دي زيميل تبيهم انت ديما يكون فيهم لي ليان مثلا ليان البارتنر ديسي ماهوش قاعد يدخل ديما في الايميل نتاعك تحط الليان باش ينجم يشوف البوزيسيون هذيك حتى هو كي يكليك عليه انت ديجا يظهر لك في الاكتيفيتي وقتها تعرف اللي هو دخل شاف البوزيسيون. بالفاصون هذه تخدم معناها ديما تحاول انك تجلب الانتباه نتاع البارتنر ديسي نتاعك سواء الاكتيف ولا انكتيف. الاكتيف باش تكمل معاه الديمارش الاخرانيه والانكتيف باش تحسب قيمه البوزيسيون نتاعو وتخدم معاه السويفي نتاع الممبر الاكتيف. ولا هذا هو نوصل تو للفان دو فورماسيون في الفيديو هذايا. ان شاء الله نشوفوا نلقاو دوتر فورماسيون في نفس السيجي الخاص بالبارتنر ديسي. Merci pour votre attention et à très bientôt.